مرحبا للولاد اللي بيعانوا من شلل دماغي، هيدا تمرين بيساعدهم. نشبك ايدينا بهيدي الطريقة، بنعلي 10 مرات لفوق، 10 مرات شمال يمين، 10 مرات بنبرم بهيدي الطريقة، وكمان 10 بالعكس.